اليوم جيتكم بوصفة تنحي الجوع تاع نص الليل، خاصة في رمضان، وتمشي تاني مع les soupes كل. تبعوا معايا الوصفة للأخير. أول حاجة نحطوا شوية تاع اللحم المفروم، عليه شوية تاع زيت والملح، ونزيدوه شوية تاع التوابل، نحطوه في المقلة ونحركوه مليح. نزيدو عليه شوية تاع الفلفل والبصل والمعدنوس، ونخليهم يطيبوا على نار هادية. بالنسبة للكميات الكبيرة ولا إذا كانت عندك عرضية العباد بزاف، هنا لازم البصل والفلفل لازم نحطوهم يتقلاوهم الاولين، يتقلاو مليح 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 باش نضيفوا ليهم اللحم المفروم. هنا نغطيو عليه ونخليوه يطيب مليح. من ناحية اخرى راح نهزو الخبز تاعنا نحطو فيه شوية تاع الهريسه، bien sûr انا حطيت فيها شوية زيت زيتونه باش دير البنه فقط. ونزيدو عليها الفرماج اللي نحبوه حنا، اي نوع تحبيه انتي، تحبوه râpé تحبوه هذا. نوزعو الفرماج مليح بهذا الشكل. ونحطو فوقه هذاك اللحم المفروم اللي كنا طيبناه قبيل. كما تشوفوا في الصورة الفلفل طايب والبصل طايب كيف كيف، ونقفلوا عليها. ونحطوها juste في crêpière ولا نحطوها في مقلة تدي هذيك تحميره برك. هنا تحمروها كيما تحبوا نتوما. وتولي مقرمشه روعه. ونزيدو نقلبوها على الجهة الاخرى. شوفوا هذيك التحميره تهبل. نعاونوها بالطريقة هذه باش ما تحلش الخبزة تاعنا. المنظر يهبل والجو اكثر من يهبل. اذا عجبكم la vidéo ديروا abonner وديروا j'aime، حطوا لي في les commentaires واش تحبوا نتوما من الاكلات. انا باذن الله كل مرة نحط لكم وصفه تاع طبق. شهية طيبة والى اللقاء.